صبحكم الله بالخير، كل عام وانتم بخير، وعادكم الله على مثاله. أكلمكم اليوم بعد الإجازة وعودة إلى عملنا في مجلس الأمة ولجان مجلس الأمة. بعد غد بإذن الله عندنا اللجنة التعليمية في اجتماعها القادم سنناقش عودة المدارس، ونحن نعتقد جازمين أن عودة المدارس أفضل بكثير من قعدة عيالنا في البيت. سببت مشاكل كبيرة لأولادنا، حريصين كل الحرص بوجود جميع المؤسسات ذات الصلة، وزارة التربية، وزارة الصحة، الطيران المدني، الداخلية، الخارجية، لأن كلها مرتبطة بعودة المدارس، سواء المدرسين اللي تبي كل الجهات اللي ذكرتها بما فيها القوى العاملة، أو الطلبة اللي يعني حقيقة نسعى ونسعد أن يعودون إلى مدارسهم بأي طريقة. والعودة بإذن الله هي عودة آمنة بالاشتراطات الصحية، وحريصين أن تكون هذه العودة بأي خطة كانت، سواء عودة كاملة أو عودة يعني خلينا نقول الهايبريد اللي هي يوم وترك يوم وترك، إضافة إلى عودة جميع المؤسسات التعليم العالي، الجامعات والتطبيقي، جامعة الكويت والتطبيقي، وكل الجامعات الخاصة. كل عام وانتم بخير. واحنا يعني هذا دورنا، ان لجاننا تعود للعمل لخدمة بلدنا وأبنائنا، وكل عام وأنتم بألف خير.